ازيكم واتمنى تكونوا كلكم بخير مكان ما انتم موجودين. النهارده هنعمل طريقه الكوسه بالطريقه الكلاسيك، الكوسه المحشيه على الطريقه الكلاسيك، يعني بتاعه طريقه اجدادنا، طريقه ماما وتيتا والناس الكبار. الفيديو ده هيبقى مفيد جدا لو اي حد لسه جديد بيدخل المطبخ وعايز يعمل محشي. يلا نشوف هنعمل ايه. هنجيب بصلتين وهنقطعهم عادي بالسكينه، مش محتاجين ان هم يبقوا ناعمين او مفرومين، وكمان حوالي نص كيلو طماطم وعايزينهم يبقوا معصورين. وهنجيب حله نحطها تسخن على النار ونحط فيها سمنه، وهنحط بصلايه واحده من اللي احنا قطعناهم ومعاهم معلقه ثوم، ونقلب لغايه لما نشم ريحه الثوم. احنا مش عايزينه يحمر ولا اي حاجه، وهو لونه لسه فاتح كده هننزل عليه بعصير الطماطم ونقلب. طبعا انا الطماطم بتاعتي كان لونها فاتح، فاضطريت ان انا استخدم كمان علب طماطم معصوره، وحطيت ملح، فلفل اسود، كمون، وكزبره ناشفين، وهنقلب. كمان حطيت معلقه حبهان ليه، ونسيبه على نار هاديه لغايه لما الطماطم تتسبك. هنا خلاص الطماطم اتسبكت، يعني تقلت شويه وما بقاش فيها سوائل كتيره. بنغطيها ونركنها ونحطها على جنب. هنبتدي في تحضير الكوسه. احنا بنقطع الراس اللي فوق، وبننضف الحته الصغيره اللي تحت اللي هي بتبقى ماسكه في الجذور في الارض، وبنحكها بالسكينه تبقى مشرشره. هي هتدي شكل حلو، شكل مخطط، وفي نفس الوقت لو فيها اي حاجه او رمله او اي حاجه بتتنضف. بصوا بقى شكلها بيبقى حلو ازاي بعد ما بنقعد نقلمها كده بالسكينه. وطبعا المقوار دوت احنا عارفينه. هنبتدي نقور الكوسه في الاول خالص بالراحه، يا دوبك بنعمل الحدود من على الوش كده اهو زي كده بالراحه، ونبتدي سنه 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 ندخل اكتر لجوه، واحنا بنلف لغايه لما نبتدي نطلع حبه حبه من اللي هو قلب الكوسه لغايه لما تفضى خالص. وبعد كده هي في اول حته بس هي اللي ممكن تبقى صعبه، وبعدين خلاص هي بتسلك بقى وبتبقى عادي وسهل انك تلفي حواليها الكوسه حوالين المقوار وتطلعي قلبها. يعني كل كوسايه بنخلصها بنحطها في طبق فيه ميه، وبعدين هنشطفه كله وننضفه كويس جدا ويبقى جاهز، ونركنه على جنب لغايه لما نحضر خلطه الرز. بالنسبه للرز انا استخدمت الرز المصري طبعا لانه احسن حاجه، والكميه كانت حوالي كوبايتين رز ل 14 كوسايه وفلفلتين. بنغسل الرز ونحط عليه معلقتين زيت، وبنقطع كزبره خضراء، بقدونس اخضر، وشبت، وبنضيفهم على الرز. وكانت في معانا بصلايه باقيه من اول الفيديو هنحطها دلوقتي، وبناخد نص كميه الصلصه اللي احنا جهزناها، نصها بس، هنحتاج النص التاني في الطبخ. هناخد نص الصلصه ونحطها على الرز. وحطيت هنا معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره كزبره ناشفه، معلقه صغيره فلفل اسود، وطبعا الملح. ونقلب كل المكونات كويس جدا مع بعض عشان نتأكد ان كل حاجة اتخلطت والرز اخد طعم كل المكونات اللي احنا حطيناها. ودلوقتي بنبتدي في الحشو. طبعا بالنسبة للحشو احنا مش بنملى الكوسة للاخر، بنخلي زي حوالي سنتي كده فاضي، لان الرز هيتمدد في الطبخ، فمحتاج مساحة ان هو يعني يزيد فيها عشان ما يطلعش بس ويبهدل الدنيا في الحلة. طبعا بتبقى الكوسايه نضيفه من بره، مش مليانه ولا ملغوصه رز واحنا بنحطها. هنا انا حشيت بس 2 فلفلايه، واحده حمراء واحده صفراء، مش عشان اكلهم بصراحه، بس عشان هم هيدوا طعم حلو للمحشي. يعني حتى لو مش بتحبوا الفلفل المحشي حطوا بس ان شاء الله قطع فلفل كده مقطعه بس تدي طعم حلو، وطبعا كمان بتدي ريحة جميلة جدا للأكل. هنا أنا حطيت المية، برضو مش لازم أغطي المحشي للآخر بالمية، وحطيت الملح والفلفل الأسود وكمون والكزبرة.
عايزة اعرف منكم لو بتعملوا المحشي بتاعكم بطريقة مختلفة، اكتبولي في التعليقات تحت. ولو كان عجبكم الفيديو لو سمحت ما تبخلش باللايك. وهنغطيه ونحطه على نار متوسطة لغاية لما يغلي، وبعدين نهدي النار شوية لغاية لما يستوي، وكده يبقى تاكلوه بالهنا والشفا. جربوا وقولوا لي رأيكم ايه.